السلام عليكم. هيسبريس، الصفحة العبرية الناطقة بالصهيونية أو الناطقة بالصهيو علوية، اليوم تكلمت في واحد الأمر اللي هو مبادرة مدنية دولية تدعو إلى تهيئة أجواء المصالحة بين الجزائر والمغرب، وكأنه يعني حنايا الجزائريين عندنا مشكل مع المراركة. احنا ما عندناش مشكل مع المراركة، حنا عندنا مشكل مع الصهاينة، حنا عندنا مشكل مع اللي قتلوا الانبياء والرسل، حنا عندنا مشكل مع الناس اللي ما تعرفش الاصل نتاعها. صالح اولا مع l'ADN نتاعك، صالح اولا مع نفسك. هل انت بشر ام حيوان؟ لانك تخضع وتخنع وتخشع لمن غير الله. صالح مع نفسك، هل البلاد هذه تاعك ولا تاع العوزة ولا تاع الفرنسيس ولا تاع الخليجيين ولا تاع اسبانيول ولا تاع ما على باليش انايا لا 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 الجنسيات الاخرى؟ ومن بعد سهله. تصالح مع نفسك انت اولا، هل انت بشر خلقك ربي وكرمك وحطك في احسن صوره ام انت كائن فضائي؟ سبحان الله، مشاكلكم كامل خماج وفتنة ودعاره وشعوذه. كيفاش انا راح نحل معاك انا الحدود؟ كيفاش انا كشعبي نقبل اني نحل معاك انت الحدود، نتصالح معاك؟ النسبة المئوية تاعكم تاع المسلمين لا يقولون كلمة الحق. علاه نحط يدي في يدهم انايا؟ ساكتين وبالعكس عاجبتهم، حاكمين العصا من النص. تموتوا انتم على العصا من النص. اذا كنتوا رجال فديروا حملة ضد هذه الجريدة لأنها تسيء لكم، خاطر هذه الجريدة راهي تشك منا، راهي شبعت فرحة لأن الجزائر غلقت عليك جميع المنافذ. اسبانيا من الفوق على بالك باللي الحدود نتاعك تنتهي في سبتة. الصحراء الغربية أصلا راك محتلها والحدود تاعك تنتهي في المناطق المحررة، الجدار العازل هذاك، فهمت شنو العازل تاع واه؟ عازل طبي ولا عازل واقي ولا الله أعلم. والجزائر كذلك راهي تبني لك في الحيط، فاهم؟ يعني لو كنت مخ اللي عنده عزلة دولية ودبلوماسية هو انت، ماشي الجزائر. على اين بصح انت انا على بالي بيك باللي 10 في عقل كما قال الاسبانيولي، ونسبة الأمية ونسبة الجهل ونسبة الأمراض العقلية ونسبة مخلطة عندكم 50%. يعني صراحة أنا راني نتكلم مع العقول اللي راهي تتحكم في المغرب هذا. تصالحوا مع أنفسكم، ديروا من وين أصلكم، أي ديانة تنتسبون، هل أنتم بشر أم ليس ببشر؟ ومن بعد نخمو حنا ومزاجنا est-ce que نقدروا نوليو نشوفوا معاكم ولا لا. لا، لانه باه نوليو نتكلموا معاكم ابدا، حنا ما نتكلموش مع الكائنات الفضائيه. تحيا الجزائر.